السلام عليكم شباب، واهلا وسهلا بكم بحلقه جديده. اليوم راح نسولف عن منشار قرصي وعن اهميته بورشه النجاره، خصوصا اذا كنت مبتدئ وبعدك ما عندك منشار تشريح، او اذا ما كان عندك مكان خاص تشتغل بيه وتشتغل بالجراج او الحديقه. منشار قرصي راح يكون جدا كافي لك حتى تسوي بيه اي مشروع خشب تحب انت. راح نحكي يمين عن الاجزاء المهمه بيه والاجزاء الرئيسيه وعن طريقه استخدامه، وهم راح اراويكم شلون سويت هذا لوحه تقطيع اللي ساعدني اقص بيه الواح كبيره ومتكرره بدون لا احتاج انه اخطط او احط مسطره كل مره. شوفوا وياي الفيديو للنهايه وان شاء الله يعجبكم، بس لا تنسون الاشتراك بالقناه حتى يوصلكم اول باول كل جديد من عندنا. اذا اجينا نريد نحكي عن الفرق الرئيسي بين منشار قرصي ومنشار التشريح، فالامر بكل بساطه من تجي تقص الخشب من منشار قرصي راح تدفعه هو على الخشب وتقصه، اما من تجي تقص بمنشار التشريح فالامر معكوس وراح تدفع الخشب على المنشار، وبكل حالتين هو الامر نفسه، مع العلم انه المنشار قرصي يعطيك امكانيات اكثر وسهوله بالاستخدام، خصوصا اذا كنت مبتدئ وتوك بادئ تشتغل، فهالمنشار راح يكون اكثر امان وسهوله لك للاستخدام، وناسبك ايضا اذا ما كان عندك مكان خاص تشتغل بيه تقدر تشتغل بيه بالحديقه او الجراج او اي مكان او حتى بالسطح، فلهذا راح يكون اكثر ملائمه لك. هسه خلينا نحكي عن المنشار اللي عندنا ومميزاته وعلى الاجزاء الرئيسيه المتوفره به. المنشار اللي عندي وهو ديوال دي دبليو اي 560، هذا المنشار يجي بقياس 184 ملم ويجي بقدره 1350 واط. هذا المنشار يشتغل مثل ما تشوفون على الكهرباء، ودائما متوفر من هاي المناشير نوعين، يشتغل على الكهرباء او يشتغل على البطاريه، واكيد اللي يشتغل على البطاريه راح يكون عمله اسهل لان ما راح يكون عندك هاي الواير موجود بيه، بس دائما ما يكون سعره غالي. هذا المنشار اللي عندي يشتغل على الكهرباء مثل ما تشوفون، سعره يتراوح من 180 الى 200 دولار حسب المكان اللي تشتري من عنده. هسه خلينا نحكي على الاجزاء الرئيسيه بهذا المنشار ومن شنو يتكون. الأجزاء الرئيسية بأي منشار قرصي تتكون من عدة أجزاء، من ضمنها القاعدة هذه اللي يشوفوها. هذه القاعدة تجي يا إما ألمنيوم أو حديد أو تجي بعض الأحيان ستيل ثكنس مالته عالي بالنوعيات اللي تكون جدا غالية. وهنا عندك يكون هذا المنفذ مال سحب الغبار، هذا يكون جدا ضروري لأن منشار قرصي من الأجهزة اللي تطلع غبار كلش هواي، فإذا عندك هاي الخاصية تقدر تخلي هنا الكناسة مال سحب الغبار راح تخلص من كمية غبار كلش كبيرة ومزعجة. ايضا مثل ما تشوفون عندك هذه البليد جارد اللي هي تعتبر حمايه، بليد جارد يعني حمايه من الشفره، هذه اثناء القص هي تندفع وبعدين ورا ما تقص هي ترجع مره ثانيه حتى تحميك من الشفره المتحركه اللي ورا ما تقص تبقى تتحرك، لا سمح الله العمود لا يسبب لك اي جرح. وبعض الاحيان تضطر انه انت ترفعها بيدك مثل ما تشوفون بهذه العتله اذا تريد تسوي قصه بنص الخشب يعني مو من البدايه، او بعض الاحيان الثكنس مالت الخشبه يكون مو مناسب للقرص فما يدفعها، فتقدر تدفعها انت بيدك وتقص الخشبه. ايضا من الاجزاء المهمه تشوفون هذه القبضات اللي موجوده بيه، دائما تجي بقبضتين، الافضل انك من تقص تستخدم القبضتين على ما تكون لزمتك للمنشار جدا مضبوطه وامينه، ايضا تقدر تستخدمها بايد واحده وتقص مو مشكله اذا كنت مسيطر عليه. وهنا مثل ما تشوفون هذه الدقمه مالت الامان حتى تحميك من تشغيل عشوائي المنشار، حتى اذا كنت شايله بالغلط ما يشتغل عندك تضغط على الدقمه مال التشغيل، لازم تضغط هاي الدقمه وبعدين تضغط هاي يلا يشتغل عندك المنشار، وهاي وسيله امان كلش مهمه باستخدام منشار قرصي. ايضا عندك هنا مثل ما تشوفون هذه العتله اللي تقدر تفتحها على مود تميل القاعده مال المنشار وتحصل على قصه باي زاويه تريدها من 0 الى 45، وبعدين ورا ما تحطها على الزاويه اللي تريدها تقدر ترجع تثبتها وتستخدم منشار تقص بيه حتى تقص بيه الزوايا. ومن الاجزاء المهمه ايضا بالمنشار القصي مثل ما تشوفون هذه العتله اللي تقدر تفتحها وبعدين تغير الارتفاع مالت الشفره مالتك على حسب الخشبه اللي تريد تقصها، عاده ما نخلي الشفره يعني مقد السمك مالت الخشبه وطالع عنها مليمات، هذا راح يكون اكثر امانه لك بالقطع وعلى مود لا تقص السطح اللي جاي تقص عليه. هنا مثل ما تشوفون هذه العتله اللي تضغطها على مود تفتح القرص مالت الشفره، هذه من تضغطها وبعدين تحرك القرص راح يقفل عندك، تقدر تفتح هذا البرغي حتى تشيل الشفره او تبدلها. وبما انه هذا المنشار يشتغل على الفحمات مو بروشلس، فراح تشوفون هذا مكان الفحمات هنا موجود تقدر تبدلهم اذا عطلوا. بصورة عامة هاي الأجزاء الرئيسية للمنشار القرصي، ممكن تشوفون بالمناشير الأغلى واللي تكون متطورة أكثر بها أجزاء وتفاصيل أكثر من هذه، بس بصورة عامة المناشير القرصية من هاي الفئة السعرية راح تشوفون هاي الأجزاء الرئيسية اللي متوفرة بها. زين شباب، هسه بعد ما حكينا عن المنشار القرصي واستخداماته واجزائه، خلينا نحكي عن هذا لوحه التقطيع اللي سويته حتى يسهل لي عمل المنشار القرصي، وشلون راح استخدمه حتى اقطع به الالواح الكبيره الى قطع صغيره يسهل استخدامها. خلينا نشوف شلون سوينا. اول شيء راح ابدي به هو تقطيع لوح من الام دي اف حتى اسوي القالب مالتي، ورا ما قصيته على القياس راح ابدي اسوي به فتحه او جروف مثل ما يسمونه لهاي قطعه الخشب الصغيره اللي تشوفوها على الميز حتى تنزلق بيه. بالبدايه راح اقص على قد القياس من اليمين واليسار،
واقيس الخشبة مالتي واشوفها انه على القياس مضبوط، وبعدين بنفس الطريقة راح ابدي اكل الخشب اللي بين القصتين حتى اسوي الفتحة. هسه مثل ما تشوفون جت تنزلق بكل سهولة، ما بها اي مقاومة او حركة يمين ويسار. هسه راح نبدي نسوي القطعة اللي راح نركبها على هذه قطعة الخشب حتى يقعد بها المنشار مالتنا ونسوي السلايد. راح اقيس الخشبة على قد المنشار مضبوط، وبعدين راح ارسم المنشار نفسه حتى احفر مكانه بداخل هذه الخشبة. راح اقطعها باستخدام منشار التشريح على القياس، وبعدين باستخدام الفريزر راح ابدي احفر مكان المنشار. هاي العملية شوي راد لها وقت، يعني بالبداية حفرت بالنص، بعدين شوي شوي دنيت، خليت مسطرة، وبعدين استخدمت المسطرة مالت الفريزر نفسها، يعني اخذت من عندي وقت على ما انضبطت 100% مضبوط وقعد المنشار بصورة صحيحة. وهسه ورا ما قعدنا المنشار بداخل الخشبة مالتنا، راح نبي نثبت قطعة الخشب الصغيرة على هذه القطعة اللي قعدنا بيها المنشار. راح اخلي واشرات جوا بالفتحة على مود ترفعها شوية، واستخدام امير شوية اقعدها. حاول تقعدها بصورة مضبوطة على مود تكون حركته سهلة. استخدمت الحافة مالت الخشبة حتى اتأكد من انه قاعد بطريقة عدلة. مثل ما تشوفون حطيت بالمنشار وانزلاق مالته كان سهل وسلس. راح اثبت المنشار على هذه القطعة باستخدام براغي صغار. ورا ما فتحت فتحة باستخدام البرينة الحديد الصغيرة بالمنشار مالتي، وقعدت 4 براغي بالاربع زوايا. هنا ولسبب ما انا نسيت اشغل الكاميرا من قصيت الخشب الزايد. هنا كان اكو خشب مثل ما تشوفون قاعد المنشار بهذه الفتحة، وبعدين تمشيه وتقص الخشب اللي على الجانب حتى ينطيك حافة عدلة، بس انا نسيت اصور لكم اياها. لهذا هنا جاي اسوي لقطة كانما مثل ما قصيتها، بس هي بالاصل انا قصيتها قبلها. اما هنا فجأة اقص كل الخشب الزايد على مود اخفف وزن القالب، هم من على مود يعطي شكل جمالي. استخدمت منشار التشريح ومنشار التخريم حتى اقص هاي القصة بالقالب. بعدين راح اثبت هذه اليدة. استخدمت خشبة مال كرك عندي زايد قصيتها، وبعدين راح اثبتها بهذه الزاوية 90 على القالب، هم على مود تكون مسكة من اقص بالمنشار، هم من على مود اقدر اشيل القالب باستخدام هذه المسكة. راح احط لها فينش على مود يحافظ على شكلها جميل ونظيف. وهنا أنا استخدمت قطعة من الشمع خليتها بهذه الفتحة مالتي حتى تسهل عملية الانزلاق وتكون العملية سهلة اثناء القطع. مثل ما تشوفون عملية الانزلاق كلش سهلة، والمنشار يمشي بوحدة حتى من ادف عبيدي. وحتى من اخلي هذا القالب مالتي على قطعة الخشب يكون ثابت وما ينزلق، مثل ما تعرفون هذا اللي مديفه شوي ناعم، ثبتت قطعة من ورق التنعيم او ورق الجام على الجانب السفلي من القالب على مود بعدين من نخليه يلتصق بكل قوة وما يتحرك. وهيك يكون القالب مالتنا كمل. نستخدمه لتقطيع على الواح كبيرة مالت البلوك بورد او البلايوود. مثل ما تشوفون بمجرد تثبته على الخشبة مالتك بدون لا تحتاج ان تقيس او تخلي اي مسطرة تخليه، راح ينزلق المنشار وينطيك قصة عدلة مضبوطة. اتمنى يكون الفيديو عجبكم واستفدتم منه شيء بسيط. اذا عجبكم لا تنسون تشتركون بالقناة وتتركون اعجاب على هذا الفيديو.